سلام ومرحبا بكم، ان شاء الله كامل راكم بخير بصحة مليحة. اليوم جيتكم بهاد le roulé البنين بزاف، بهاد المريقه الخاثره بال champignons، roulé بالصدر تاع الدجاج اكثر من رائع. هنايا pour le roulé تاعنا نجيبو ال hachoir ونسحقو صدر تاع الدجاج. انا الصدر عندي شوية كبير، donc درت ربيطه مليحة تاع المعدنوس، نطحن كلشي مع بعض، وجبت بصله ما صغيرة ما كبيرة، ونطحن هذاك le poulet تاعي مع المعدنوس والبصله متوسطه الحجم. من بعد كي نطحن لهم نزيد لهم بيضة كاملة. دوك تشوفوا معايا كلشي في la vidéo. هنايا نطحنوا اللحم تاعنا باش نتحصلوا على viande hachée، voilà، على poulet haché. هنا نضيف الحبة تاع البيض ونضيف التوابل تاعي اللي هي عبارة عن مزيج فيه الملح وكوري الدجاج، الكركم، الزنجبيل، وشوية تاع فلفل اسود. فلفل اسود ما تكتروش بزاف باش تجيكم بنينه. ونضيف 2 معالق كبار نتاع la chapelure. كانت عندي انا كافيه، ما حبيتش نشفها بزاف باش le roulé تاعي يجيني طري من الداخل. ودوك نزيد له هذاك ال fromage اللي يذوب ويجيني قوام تاعه اكثر من رائع وبنته هايلة. voilà، هنايا c'est bon، راني وجدت ال poulet تاعي. هنايا نحتاجو الالومنيوم، morceau تاع الومنيوم و morceau تاع papier cuisson اللي راني ماشية نرشها بشوية زيت هكا غير باش يتطلى لي غاية، وهذاك الزيت تساعد في الطياب تاعو. voilà، وراني ن étaler غير بيدي، راني ن étaler في هذيك la farce تاعي، ونرش شوية زيت هكا باش ما يلصقليش. ونجيب الفخوماج تاعي اللي كنت قصيته، هذا الفخوماج نوعية جيدة ويذوب. voilà، نستف الفخوماج وشوية تاع زيتون effilé. هذاك الزيتون effilé يعطيني une petite acidité، يعطيها ذوق شباب، le goût يعطيها شباب في ال roulé تاعي. ولي تحب ما ديرهاش، دير غير الفخوماج، دير غير الفخوماج، هي حره. انا زدته، صدقوني عطاني ذوق شباب. حبيتو تزيدوه زيدوه. وهنايا ن rouler كلشي ون essayer نزير. دوك تشوفوا كيفاش ن rouler ونزيرو، ن rouler ونزيرو باش هنايا انا ما درتش ال papier كيسمو sulfurisé، درت directement papier cuisson ولا الومنيوم، وراني ماشية نطيبه في الفرن على خاطر درت un boudin كبير، ضربه واحدة un roulé كبير. voilà، وراني ماشية نطيبه في الفرن يطيب لي bien comme il faut على 180 درجه. خدالي واحد 40 دقيقة حتى لساعة à peu près. وهنايا دوك نثقبه شوية باش يدخل له الطياب مليح، غير شوية. الا كان عندكم عود شوا ولا cure-dent، انايا درت غير ب la pointe تاع الخدمي. تشوفوا معايا، voilà، وطيبوه. ومن بعد نعاود نحلوه ونحمروه كامل جوايه باش نعاودو نمرو la sauce اللي ترافق هاد le roulé تاعنا. هنايا انايا درت une sauce champignon، normalement نديرها une sauce blanche، انا عطيتها واحد اللون هكا ذهبي خفيف. هنا في ال portable، في الكاميرا ما عطاتهاش حقها، راه بانت لكم صفرة بزاف، بصح هي عطيتها لون شباب، ما حبيتش نخليها بيضة، عطيتها une petite couleur. voilà، هنايا الشامبينيون تاعي راني شللته وغسلته، وراني درت شوية تاع الزيت، و de préférence الا كانت عندكم الزبدة زيدوا الزبدة، وخليوه، غطيوه وخليوه يتقلى على نار قليله باش يطيب لكم، باش ما يقعد لكمش قاصح. voilà، قعدوا تقلبوا فيه وتعاودوا. كي يبدا يدخله الطياب عاودوا ديروا رحيو بصله غير صغيرة ولا نص، ما تكثروش بزاف البصله باش ما تخسر لكمش المرقه تاعكم. voilà، وخليوها تتقلى حتى تاخذ لي لون ذهبي. voilà، شو هنايا le boudin تاعي ça y est، le roulé راه طايب. دوك تشوفوه يكون ناشف، كي نحلوه يكون ناشف. هنا جاني شوية سخون ما قديتش ن toucher فيه، ودوك نولي له ومن بعد نحله لكم. هنا راه حرقني. voilà، راه عندي طايب، خصو غير تحميره. voilà، خصه غير يتحمر. نعاود نرده في هذاك le plat تاع ال four ونرشه، راه يغلي، راه يغلي. voilà. ونزيد له نرشه غير بالزيت، ولا حبيتو ديروا له شوية زبدة ديروا له شوية زبدة. toute façon راه طري وراه شباب. دوك نرشه انا غير شوية بهذيك الرشاشه تاعي تاع الزيت، ونعاود نرده نشعل له غير من الفوق ونقعد نقلب فيه باش ياخذ لي هذاك اللون الذهبي شباب، يحمار، نخليه يحمر لي bien. وهنايا نعاود نولي la sauce تاعي اللي راني دايرة فيها jusqu'à présent غير les champignons والبصل. وهنايا في غراف راني وجدت مرق دجاج مع ماء شوية سخون، un cube تاع مرق الدجاج مع ماء سخون. voilà، دوك يعطيني ذوق شباب. هنا ما نزيد له والو، غير هذاك المرق يعطي الذوق، ما نزيدلهش التوابل. وكي نحسه غلا غاية وندوق هذاك الشامبينيون تاعي نصيبه طايب، نزيد له la crème fraîche liquide. هنا دوك نزيد نكرطها مع خاطر راني قابضه ال portable بيد ونحرك بيد. هذاك la crème fraîche كاع دوك نديرها ونخليها تغلي غير شوية تتقال. انا درت هذه une étape اختياريه، زدت واحد شوية تاع الكركم، واللي تحب تخليها هكذا بيضة تخليها بيضه. انا عطيتها غير شوية تاع la couleur هنا، غير من ب l'éclairage وراه الليل ما بانت لكمش، بانت لكم صفرة بزاف، هي جات غير dorée. هذه اختياري، اللي تحب تخليها بيضة تخليها بيضه، هي حره. ما هو الكركم يزيد لها في الذوق ويعطيها اللون الشباب. voilà، شوفوا كيفاش جا اللون تاعها ذهبي شباب فاتح. voilà، وهنايا le roulé تاعي c'est bon، راني حمرته. شوفوا التحميره اللي عطيتها له، قعدت ندور ونعاود حتى تحمر لي bien باش نعاود نحطه في طبق التقديم. ما تنساونيش البنات الا وصلتوا لهنا ب j'aime، commentaire شباب. هنا تبان صفرة بزاف بصح ماشي هذه هي la couleur اللي جات، غير ب l'éclairage تاع ال portable بانت هكذا. نتمنى تعجبكم الوصفه. مع السلامه.